المراهق اللي ما كيهتمش بالنظافة ديالو ماشي مشكل بسيط، راه رسالة صامته كيبغي يوصلها لوالديه. السلام عليكم، انا كوتش منير. من الطبيعي في سن المراهقة يولي ولدك ما كيهتمش بالنظافة الشخصية ديالو، بحال ما كيدوش بزاف او ما كيهتمش بالمظهر الخارجي ديالو. هنا خاصك تبقاي هادئة وما تبدايش غير في التوبيخ. سوليه بلطف: واش عيان؟ واش كاين شي حاجة مبرزطاك؟ حيت احيانا الاهمال كيكون اشارة لتعب نفسي او نقص في الثقة بالنفس. شجعوه بلا ما تحرجوه. مثلا قولوا ليه: عجبني كيفاش تهليتي في راسك داك النهار اللي مشيتي عند صحابك، كنتي غزال و beau gosse وزوين. وربط ليه النظافة بالايمان وبالنجاح والقبول الاجتماعي. قول لي مثلا: الا كنتي نقي ومرتب راه الله كيبغيك والناس كيعطيوك قيمة اكثر. وبالتدريج غادي يهتم، يتعلم براسو شوية بشويه. قولوا لنا في التعاليق كيفاش كتعاملوا مع اولادكم مراهقين اللي ما كيهتموش بالنظافة ديالهم، وشاركونا التجارب ديالكم والنصائح باش نستافدوا كاملين.